كم حسابك؟ معلم كذي تمام، اخذ حلالك. بسم الله. ها شنو هذا؟ البيت كله يبيله تنظيف. اجيب خدامة، زين اجيب ثنتين، اجيب ثلاثة. لحظة اخوي، ترى الموضوع مو كذي. الحين في شركة اسمها الراية تقدم لك خدمة تنظيف لبيتك بعد البنيان، وتنظفه لك من الداخل والخارج وبمواد آمنة 100%، وتعطره لك وتسلمه لك وانت مرتاح البال. مع الراية احجز وياهم ولا تحاتي.